السلام عليكم، ça va؟ كيف بقيتو؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم بغيت نقترح عليكم roulé au chocolat بواحد la crème اللي بنينه بزاف بزاف. ما نحتاجو فيها لا crème fraîche لا crème chantilly. وصفه اللي سهلة بنينه دغيا كتوجد. donc خليكم معايا تشوفوا الطريقة. هنا ناخذ واحد ال bol غادي نديرو فيه 4 ديال البيضات بحرارة المطبخ، ما يكونوش باردين من الثلاجة. نديرو واحد الكاس ديال السكر، غنخلطو كلشي مزيان بال fouet ولا بالضرب الكهربائي. هنا كما كتشوفوا معايا راه خاص الخليط حتى يرجع بيض، donc حتى ديك السكر يذوب مزيان مع البيض ويرجع لنا بيض باللون بيض. من بعد غادي نضيفو كاس ديال الطحين. بالنسبة لهذا الخليط هذا ولا هاد الجينواز هذه انا درتها يعني بيضة بالروح ديال العادي بال vanille. sinon نتوما الا بغيتو ديروها ب l'arôme ديال الشوكولا غادي تحيدوا 2 معالق كبار ديال الطحين من الكاس ديال اللي عبرتو، وغادي ديروا تعوضوهم بالكاكاو، الكاكاو المر الا بغيتو ديروها كحلة. d'accord، donc كنتمنى déjà الوصفات اللي كنشارك معكم يعجبوكم، والناس اللي ما abonné ش في la chaîne يتابوناو باش يوصلكم كاع الجديد، وتبارطاجيو les vidéos مع صحابكم وحبابكم. alors هنا كيف ما كتشوفوا معايا راه كنضيفوا الطحين، الكاس ديال الطحين غادي نخلطو غير من تحت للفوق وغير بال fouet ولا ب spatula. donc ما تخدموش الطراب الكهربائي، غير بشوية باش البيض ديالنا ما يهبطش وديك الهواء ما يخرجش منه. هنا غادي ناخذ لاطه اللي غادي ندخلوها للفران، غادي نديرو فيها papier cuisson ولا ورق الزبدة، غادي نخويو ديك الخليط اللي قادينا. هذه جينواز راها كتوجد دغيا بثلاثة ديال المكونات، وكتوجد دغيا ما كتحتاجش المكونات بزاف، وكتجي بنينه وسهلة حتى فاش كنبداو نلويوها. نتوما تشوفوا معايا فاش نبداو نلويو. alors هنا غادي نسرحو شوية مزيان ديك ب spatula ديك الخليط، وغادي ندخلوها طيب على درجه الحرارة ديال 160 170 في الفرن الكهربائي. راها دغيا كتوجد، واحد ربع ساعة 20 minutes maximum راها كتوجد. هنا راه خرجتها من الفران، غادي نديرو فيه من فوق منها ورق ديال الزبدة على قد العبار اللي درنا، وغادي نحاولوا نقلبوها باش هاد الوجه هذا اللي شفتو معايا هو اللي غادي نديرو فيه la crème من الداخل. هانتوما كما كتشوفوا معايا راها كتجي هشيشه وبنينه بزاف بزاف، وما تخافوش راه ما غاديش تهرس لكم فاش نبداو نلويو. voilà كما كتشوفوا هنايا راه غادي نبدا نلويو هي بال papier ديالها. donc غادي نلويو حنا كنزيرو غير شي شوية. هاد الجينواز هادي راه ممكن تخدموا بها حتى les tartes ديال les anniversaires، les tartes glacées، كتجي زوينة وسهلة. donc هنا غادي ناخذ واحد المنديل اللي يكون شوية فازك، وغادي نلويو فيه ديك الجينواز هي دايرة، ونخليوها ترتاح شوية باش تاخذ la forme. من بعد ندوزو للشوكولا اللي غادي نديرو لداخل. غادي ناخذ هنايا 200 غرام ديال الشوكولا، غادي ندوبوها على حمام مريم pardon. هنا كما شفتوا راني ذوبتها، والمكون اللي غادي نضيفو مع الشكلاط هو الجبن. donc ممكن ديروا 3 حتى ل 4 5 ديال المعالق ديال الجبن ولا الفرماج اللي كندهنو ديك tartiner، ونخلطو مزيان مع ديك الشوكولا. راه الخليط ديال الشوكولا مع الفرماج راه واحد البنه لا تقاوم، بنين بزاف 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 ورائع. هنا ما كنحتاجو لا كما قلت لكم لا crème fraîche لا شونتيي لا نطربو نطلعوا la crème لا حتى شي حاجة. وصفه اللي سهلة بزاف دغيا كتوجد، ونفرحوا وليداتنا في هاد راس العام، واللي عنده anniversaire ولا شي حاجة راه ممكن ديروها لوليداتكم. donc غادي نخلطو ديك الشوكولا اللي ذوبنا في حمام مريم مزيان مع ديك 4 حتى 5 ديال المعالق ديال الجبن tartiner، ونخليوها على جنب. donc هنا ندوزو للجينواز اللي رولينا، غادي نخويو فيها ديك الخليط ديال الشوكولا. غير باش تعرفوا راه الخليط دغيا كيشد راسو، من حيث مع الجبن دغيا كيشد راسو. كما تشوفوا معايا هنايا راه ثقيل، راه ما كيبقاش جاري. الا خليتوه على جنب واحد 5 دقائق على ما تروليو هذيك الجينواز راه دغيا كتوجد. voilà هنا غادي نحاولوا نسرحوا ديك الشوكولا مزيان على القياس ديال الجينواز كامل، ومن بعد غادي نحاولوا نروليو ديك le roulé على الشوكولا بلا papier cuisson. غادي نحاولوا كما كتشوفوا معايا الطريقة راها واضحة في الفيديو وسهلة، وما ما تخافوش راه ما كتهرس ما حتى شي حاجة. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، انا راه génoise خليتها بيضة، ما درتش فيها شوكولا باش يبان ديك الشوكولا حتى هو لداخل. Alors هنا من بعد غادي نحاول ندير ال ganache au chocolat. بالنسبة la ganache، عندي واحد الطريقة اللي ساهله. غادي ناخذ واحد 100 غرام ديال الشوكولا، ممكن ديروا ديك les pépites ولا chocolat riche، حتى هو كيعطي بنه زوينه. وغادي نضيفو 100 غرام ديال الحليب اللي يكون مغلي مزيان، يكون سخون، وغادي نضيفوه على ديك الشوكولا. وحدكم كتحركوا، وهي une ganache اللي كتبدا كتقال الحليب، بقاو تزيدوه غير بشوية بشوية وانتم كتحركوا حتى يذوب ديك ال chocolat. Donc هاد la ganache هادي ما كتحتاجش لا la crème fraîche لا والو، donc غير الحليب والشوكولا كيجي بنين بزاف. ومن الاحسن انكم تستعملوا chocolat riche، chocolat اللي كيعطي بنه زوينة تستعملوه، راه مع la crème اللي لداخل حتى هي بال chocolat، ال fromage، واحد le goût بنين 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 واعر، ضروري تجربوه. Donc هنا غادي نحاول نسرح ديك la ganache اللي درنا من فوق ال roulé كامل. راه انا فاش جيت باش نقاد راه حطيت واحد الميكا من التحت باش خوينا الشكلاط، باش ديك الشكلاط اللي غادي يبقى لكم عاوتاني يوليو جمعوه جمعوه وقادوا الجناب واش داكشي. Voilà، هنا راه الكيك ديالنا راه وجد. بالنسبة للناس اللي بغاو يوجدوه، من الاحسن توجدوه ليلة قبل، le lendemain توجدوه الا عندكم شي عراضه ولا راس العام ها هو جاي، بغيتو تفرحوا وليداتكم. وصفه اللي اقتصاديه، سهله، دغيا كتوجد. الاهم هو نفرحوا وليداتنا. وبالنسبة للتزيين، انا راني زينت بشوية ديال ال feuilleté مع ديك الديكورات اللي شفتهم الفوق، راه كيتباعوا عند اصحاب المحلات اللي كيبيعوا هادشي ديال الحلوه. وانتم بالنسبة للتزيين ممكن تزينوا بشنو ما عندكم، الكركاع، اللوز، اللي عجبكم. Donc كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتشتركوا في القناة وتفرجوا في les vidéos وتبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم. شكرا بزاف، مع السلامه.